بسم الله الرحمن الرحيم. أخي أخيتي، كم كنت أتمنى أن أكون مسلما فأكرمني الله بأن ولدت على الإسلام. كم كنت أتمنى أن أعتلي درجة أعلى وهي الإيمان، وقد تحققت بالصلاة والطاعة والعبادات. لكن كم كنت أتمنى درجة أعلى وأسمى، والتي بها النفس المطمئنة، وهي الإحسان. ولكن كيف أحصل عليها؟ وهي أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فهو يراك. فأقول: أبشر أخي أخيتي، فهذه الدرجة بين يديك الآن في جوالك، لأنك تختلي به ولا يراك أحد إلا رب السماوات والأرض. فإن اتقيت وصبرت في تسخير جوالك، لا تنظر لحرام ولا تسمع لحرام، بل تنشر خيرا للأنام وطيب الكلام. فأبشر بدرجة الإحسان، لأنها درجة غيبية بينك وبين من يراك، ولذا وصل بها من ألقي في البئر إلى وزارة المالية، ومن ألقاه أصبحوا فقراء. فقال يوسف لإخوته: إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. اللهم اختم لنا حياتنا بالإحسان والجنان ورضا الرحمن. ورفع الله قدر من نشر هذا المقطع، وصلى الله على من إذا صليت عليه صلى الله عليك بها 10.